هاي الغرفة تشتريها قبل تنصبها بالغرفة مال الاولاد. بس قولوا لي وين تحصلون بعد هيج ثلاجات قديمة مال اول؟ هاي الناشونال مال السبعينات، مال الثمانينات، ما شاء الله، شوفوا ايش قد نظيفه. زين، بعدهم اهلها محافظين عليها. والله عمي بلاش، 170 الف رايديها. حجم 24. واذا تريد المحتوى الراقي تابع علي العراقي. تعالوا نكمل جولتنا اليوم سوق النهوه. شفت لكم هنا هاي عارضه مال سينما كلش قديمه، اربعينات، خمسينات، هاي من النوادر وانتيكه بصراحه، رايديها ب 75 الف. عمي صار البيع. شوف هاي السبحة الفيروزي طلعت بهاي البسطيه مال انتيكات. هاي قبل تشتريها تنصبها بالغرفة مال الاولاد، الله يحفظهم، كامله. هسه راح يجيبون الكنتور وياها هم دوشق. شلون سعرها؟ 250. ايش قد رقمك؟ 0771052604. اذا احتاجيتوها اتصلوا عليه. شلون سعرها؟ 75. 75. يعني والله تحصل صيدات بسوق النهضه. شوفوا هذا السومر ايش قد قديم، هذا عجبني، هو مكتبه وبال design مالته بطبلتين، هاي وحده وهاي الثانيه. هذا الديوان نازك حلو modern، هذا 300 نهايته، هذا ب 150. هاي الشربايه هاي ب 100. بصراحة لو ما عندنا تخم الا اشتري هذا، قبل تشتريه وتنصبه بالحديقه. هذا انتيكه مال ايام زمان ومو دائما يحصل بسوق الجمعه. اربع كراسي وميز، بيش؟ 150 الف. هذا كلش قليل اشوفه بسوق النهضه، هذا الميز مال الحديقة يسموه، حلو هذا بصراحه. الكنتور ما شاء الله بطول الشجره، ستة ملحق مو؟ ستة ملحقين. زين، بيش هذا؟ هو والشربايه؟ كامل كله ب 600,000. ويا الميز تواليت ذاك 600 الف. هاي البوفيه القديمه؟ البوفي هاي ب 100,000، 3 امتار صاج. 3 امتار صاج قديم. ب 100,000. 100 الف. هذا تخم مكتبي كامل جلد، بيش هذا؟ جلد اصله، هذا كله ابو الختم. ابو الختم. 125,000. هاي الشربايه نهايتها ب 50. هاي نهايته ب 50. هاي؟ هاي ب 100,000. 100,000. أفضل وقت تجي بسوق الجمعة إذا ناوي تجي أنت وعائلتك، تعال يوم الخميس العصر، يبقون لحد ثاني يوم والجمعة ب 12 الظهر. هم 25، حلو. حجي، إذا شلون سعر الزوج؟ 35 نهاية النص، نظيفات وعلى الفحص. هذا الأورج ب 25,000، هذا السماور، هذا look 25,000 سعره، ما شاء الله. المنقلة تفيد على السفرات، تتطبق وتصير مثل بالصندوق، كلش صغيرة، على 20,000 نهايتها، جديدة ما مستخدمة. ميز أكثر شيء للمطاعم، للكافيهات، زوج بزوج قنفات، هذا نفس الشيء. شلون سعره هذا؟ 250 بمجال. 250 بمجال. عندكم هذا بأربع كراسي. إيه. 250 ذني، حتى 225. الخاطر يسوي 225. إيه. حتى هذا تخم زيتوني جديد قديفة، 10 مقاعد، على 400 ألف. 25 ألف، بس هذا قديم حيل، شوف مال أول. مسجلات ايش قد قديمة، باوع حتى عازلهن.